وصفتنا اليوم كيكة الأناناس المقلوبة. كيكة سهلة وما بتاخد وقت في التحضير. بتمنى انكم تجربوها وتكتبوا لي رأيكم فيها بالتعليقات. اشتراككم في قناتي وتفعيل زر الجرس بيسعدني. اللايك والشير بيشجعني على الاستمرار دائما. تعالوا معي نتعرف على مكونات الكيكة لليوم. في عندي علبتين أناناس قطع دوائر. ملاحظة مهمة ومن تجربتي أنا ما بستخدم أناناس طازة لأنه مرة جربته وحتى لو كرملته مع السكر على النار بتفضل القطع يابسة. خلينا نرجع للمقادير والمكونات. تاني مكون: كاستين سكر أبيض، 4 بيضات حجم وسط، كاستين طحين متعدد الاستعمالات، كاسة زبدة بدرجة حرارة الغرفة، كاسة حليب بدرجة حرارة الغرفة، رشة ملح، معلقتين صغار فانيلا، كاسة سكر بني. في حال ما توفر السكر البني ممكن نستخدم سكر أبيض. السكر الأبيض ممكن نكرمله على نار واطية ونصبه مباشرة في قاع القالب. في قالب الكيك قصيت على حجم قاع القالب وأكتر شوي من ورق الزبدة، ثبته في القاع. نزلت كاسة السكر البني ووزعته بالتساوي. حطيته على جنب حتى أحضر خلطة الكيكة. قطع الأناناس بتتوزع على السكر البني بهالشكل، وكان في فراغات بين القطع. قصيت قطعة الأناناس بالنص وعبيتها بين الفراغات حتى الشكل لما أقلب الكيكة يطلع حلو. رشيت فوق الأناناس معلقة كبيرة من القرفة المطحونة، وكمان رشيت معلقة كبيرة من السكر البني عليهم. حضرت القالب بهالشكل وكمان حميت الفرن على درجة حرارة 180 مئوية. هلأ كل شي صار جاهز ويلا نبدأ نحضر الخلطة. في وعاء غميق فقست 4 بيضات حجم وسط، وأنا هون بفقس كل وحدة في وعاء صغير لحالها علشان في حال في بيضة تالفة ما تخرب كل البيض. استعملت المضرب الكهربائي في الخفق، وفي حال مش متوفر المضرب اليدوي كمان بينفع. الفكرة انه نخفق البيض حتى يتجانس مع بعض، والخفق بيقلل من ريحة الزنخة للبيض. ضفت عليهم كاسين السكر الأبيض ورشيت رشة الملح عليهم ومعلقتين صغار فانيلا سائلة. خلطت المكونات مع بعضها بالخلاط. نزلت على الخليط كاس الزبدة واستمريت بالخفق. ضفت كاسة الحليب عليهم وخلطت لدقيقة، وهيك الخلطة صارت جاهزة لإضافة الطحين. الطحين في جميع الوصفات مهم كتير نخله علشان تتفتح حباته. نخلت كاستين الطحين المتعدد الاستعمالات على الخليط. حركت بدون تشغيل الخلاط حتى الطحين ما يتطاير، وبعدين خفقتهم لحد ما الطحين يتجانس مع الخليط السائل. كآخر خطوة ضفت عليهم 3 معالق صغيرة بيكنج باودر، وهون بحرك بالمعلقة وبحاول من تحت لفوق حتى أفرغ الهواء من الخليط. جبت قالب الكعك اللي كنت مجهزته من قبل بالسكر البني وقطع الأناناس. درت الخليط بالمعلقة ووزعته فوقهم بهالشكل. دخلت قالب الكيك في الفرن اللي كنت محميته في الطبقة الوسطانية. بعد 20 دقيقة فقدت الكيكة، وبتلاحظوا انه في خزوق على وجهها لاني كنت بعود خشب بفقدها اذا استوت. بعد 10 دقايق طلعت الكيكة من الفرن. تقريبا مدة وجودها في الفرن للكيكة كان 30 دقيقة. طلعتها من الفرن وتركتها تبرد 5 دقايق. في خطوة من قبل فرمت حبات الأناناس اللي زادت معي في خلاط، فرمتهم فرمة ناعمة. صفيتهم في مصفى ناعم، والعصير اللي طلع شربت الكيكة فيه بهالطريقة.
في ناس بيستخدموا هذا العصير بدل كاسة الحليب، لكن أنا بصبه على الكيكة بعد ما تطلع من الفرن وهي سخنة. بترك الكيكة تبرد بدرجة حرارة الغرفة تماما. هون ما بردت معي كتير وراح أحكي لكم ليش. مررت السكين على أطراف الكعكة حتى لما أقلبها تطلع قطعة كاملة. حضرت طبق الكيك وقلبت الكيكة بهالطريقة، شلت القالب وهيك كان منظرها. بتلاحظوا انه في بخار طالع منها. نعم، لأنه ريحتها فاحت في البيت، وبعد ما شموا الريحة ما قدروا يستنوها تبرد. بترككم مع كيكة الأناناس ومنظرها الرائع، وعلى فكرة الطعم كان كمان زاكي. طلعت قطعة كاملة متماسكة وريحتها لا تقاوم. الأناناس بجميع أشكاله أنا بحبه كتير، وهو من الفواكه المفضلة عندي، ممكن استخدامه في كتير من الحلويات. قصيت قطعة من الكيكة في صحن التقديم. حبيت أورجيكم الشكل من الداخل، هشة ومتشربة بنفس الوقت بعصير الأناناس، واللي بحبها متشربة أكتر ممكن إضافة العصير على قطعته. زينت قطعتي بالفستق الحلبي وصبيت عليها عصير أناناس. كيكة الأناناس خلصت، لحد ما سجلت صوتي على الفيديو كانت خلصت تماما. صحتين على قلب اللي أكلها وعلى قلب اللي راح يعملها ويجربها بطريقتي. إذا جربتوها اكتبولي بالتعليق، ولا تنسوا اللايك والشير للفيديو. اشتراككم في قناتي بيسعدني، وتفعيل الجرس بيخليكم تشوفوا وصفاتي كلها. وإلى اللقاء في فيديو جديد مع زمن الوصال.